السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. راح نشرح كيف تحصل على نسخة سوليد وورك مجانية بحساب الطالب. تروح على جوجل تبحث عن سوليد وورك ستودنت وشوف الرابط اللي قدامك. يطلع لك سوليد وورك فور ستودنت. مجرد تضغط عليه هيحولك على الصفحة هذه الأولى زي ما قدامك. تشوز اوفر والله جنبها جيت سوليد وورك فور فري. احنا نضغط على جيت سوليد وورك فور فري. مجرد تضغط على الصفحة دي يجيك تعبئة بيانات. مطلوب منك هنا تسجل ايميلك الجامعي اللي يكون فيه امتداد education، مثلا رقم الطالب ايا كان. احنا في جامعة جازان نكتب جازان يونيفرسيتي. اهم شيء يكون دوت education. هنا ايضا عندنا اضافة دوت اس اي. اذا خلصت منها تكتب اسم جامعتك. انا عندي جازان جازان يونيفرسيتي. اختار الدولة دي بالنسبة لي السعودية. اللي يشاهد المقطع خارج السعودية اختار اسم دولته. انا طلاب البكالوريوس يختارون اندر جرادويت، وكذلك يختارون اسم التخصص كشيء اختياري مثلا هندسة. توافق على 4 الايقونات قدامك اذا تريد تقراها. مجرد ما تضغط نيكست هيعطيك مباشرة كود. هذا الكود من خلاله هو الكي حقك اللي تستخدمه في تسجيل الدخول اللي هو السيريال نمبر. وكلمة داونلود إذا ضغطت عليها راح ينزل لك البرنامج مباشرة. هذا تنزيل البرنامج وليس تنصيب. نصيحة أخيرة، الطالب اللي منزل نسخة مكركة تأكد أنك نظفت الجهاز من النسخة المكركة بشكل واضح، ثم أعيد تشغيل الجهاز وبعد كذا قم بتنصيب البرنامج مثل ما هو واضح أمامكم.